السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ وحشتوني وحشتوني وحشتوني. النهاردة تحدي غير عادي، فكرة جميلة أنا شفتها على اليوتيوب، مش هقول لكم ما شفتهاش. فكرة الفلوس، بس ما كانتش كده أهو، ما كانتش نفس الطريقة بتاعتي، هي فكرة الفلوس. ومعايا إيه؟ المساكة اللي هي بتاعت المقالب والحاجات دي. طبعا هنغمي عينينا. أنت جبت الطرحة يا توت؟ هات الطرحة. هنغمي عينينا، وطبعا ايه، هنشوف مين هيحط في البولة بتاعته فلوس اكتر، واللي هتطلع له هياخدها. ماشي؟ بس كل جولة فيها دقيقة واحدة بس. دقيقة واحدة يا حاجة؟ دقيقة واحدة. بس قبل ما نبدأ التحدي الجميل دوت المبدع اللي فكرة توتة، هنقول ايه؟ نوحد الله لا اله الا الله ونستغفره ونتوب اليه، ونصلي على حبيب الله عليه افضل الصلاة والسلام. نبدأ بتوتة. بتاعي؟ بتايم دقيقة واحدة. بقى علشان بس خلينا احنا. لا هتمسكي كده بقى وانتوا نصيبك بقى، والبولة اهي جنبك فيها فلوس. لا ما فيناش من خم. يلا انا هحطلك على دقيقة بس اول ما اقولك تبدأي. ماشي؟ طب بس كل حاجة اهو. بالله عليك ما انت شايفة؟ والله العظيم ما شايفة. طيب 1 2 3. لا امسكي عدل كده هتضيع وقتك. استني البتاع ما اشتغلتش. استني، ايوه كده. البتاع ما اشتغلتش، بالراحه يا عبيطه. نزلي البتاع كده، انت هتضيعي عليكي فرصتك. اول عارفة امسك ازاي. ايوه برافو عليك، برافو. حطي برافو. ايوه شاطره. ايوه يدوسي. شاطره، برافو عليكي. ده غلط. شاطره. انا حاسة ان انا بلف ورا. شاطره، ايوه شاطره، برافو عليكي. بس انت ركزي وخليكي بالراحه خالص، صدقيني هتجيبك. برافو عليكي. اولا لازم الم من قدامي. برافو عليكي. لا مش لازم، عادي يعني على حسب الجولة. يا عم انت فين بس عشان ايه؟ ها لا مش بايدك، هي ايد واحدة. انا عاوزة اشوف فين. الوقت 49 50 ثانية، 51 52. لا لا كده انت هتعكي. خدي من يمتك. استني. 60 خلاص. غدا على غدا ودي مسكتة ماليش دعوة. مالك يا بي غدا. ما فيناش من خمس. بكي يلا سيب بس استنى. شوف انت اللي انت خدتيه قد ايه. فكر البتاع. لا كده اللعبة هتبوخ. يلا كانت 100. كده انت هتقطعي الفلوس. لا بقى كده انت هتعك ولا ما يا لا كل ده كان قدامي ومكنتش عارفة. ايوه ايه ده؟ مش غدوة وقعدت تقولي لي بيت فلوس. ايوه لميتي قد ايه؟ احسبيهم 100. مشيت 300 جنيه حطيهم على جنب بقى. ايه ده؟ انا مش غدوة. وشيلي الورق ده على جنب. انتوا هتحبوا الجولة دي؟ بس اهم حاجة يلا شغلي لي دقيقة واحدة. انا ولا لا ما تخافيش، انا كده انا حاسة الدرجة دي هتبص. لا انا الحمد لله مع ربنا، مش مع اي حد تاني. انا كده شايفة على فكرة، كده مش شايفة. ماشي؟ فين المساكة؟ يلا ابدأي. خدي طبق. ابدأي. 1 2 3. ابدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بنتي ايه؟ يا شيخة انت شايفة والله العظيم ما انا شايفة. خدتي شيء. خدي يا انت بتحطي خدتي. مش مهم، بس المهم اللعب يبقى فيه نزاهة. انت هتاخديها. المهم اللعب يبقى فيه ايه؟ اللعب يبقى فيه ايه؟ نزاهة.
محسوبة ماشي. ها كم دقيقة دلوقتي؟ مش عارف. ازاي مش عارفة؟ لسه تخدمني. انا تمام. ايه لا بالله عليك. ايه كنت ماسكه. خلاص ده طلعيها لا والله كنت ماسكه وسافرتها. اديها خلصت. شوفيها بقى. دي خلصت. هو تخدمي. ايه ده انا عد. 200 400 كده 600 700. لا استني انا عديت غلط. هاتي ده انا لميت. لما تعرف دي. اللي لما ناخده ورينا عد بس. بسم الله الرحمن الرحيم. كده ايه 200 400 600 800 1200. شوية كتير. 1000. يلا شد حيلك تعالي نقرب بقى الجولة دي. ثانية اما اعدلها. اربطي انتي لغاية ما اعدل الجولات. يا رب والنبي يا رب. حلوة الجولة صح؟ جميلة اللعبة. شجعوني يا حبايبي. قولوا لي ايه رأيكم في اللعبة دي. يلا. استني ايه لسه. هي دي من جنيه ولا بتاع؟ استني بس استني. يلا ابدأي. برافو عليكي. برافو كحشة اللي على الطبلية كله. على فكرة في وقع خلي بالك. لا ايوه برافو عليكي. لا مش كده هتعوقي صدقيني. بالراحة يا توتة بالراحة والله يا ماما بالراحة. ما جاتش معايا. كحشة كده يعني ايه. المفروض انا ما اقولكيش. ايوه كده هتجيب معاكي. برافو عليكي. امسكي بقى. برافو. امسكي هنا يلا. أجيك. ايوه امسكي. ايوه خايبة. ايوه امسكي بقى كمان عاد مرة. أفحي مامي. المفروض ما اعملش كده بس يلا أجيك. دوسي. امسكي أنا بس انت دخلت دقيقة 7 دقايق. تيجي ورا. لا والله ربنا اللي يعلم. يخص عليكي. اخر جولة طبعا. لو ما كسبتش فيها هتبقى في جولة رابعة. شوفي انت عدي بقى اللي خدتيه. ورينا قد ايه. وريني 200 دول 800 جنيه 1100 معاكي. اكتر مني ب100 بس. انا اكتر منك ب100. هنشوف لسه في جولة تانية. هات منيرة. انا منيرة. هنشوف بقى الجولة دي هتخلص ولا هنلعب جولة تانية. هاتي بقى. انا كده شايفة يا جماعة. شايفة؟ انا بحاول ان انا ايه عشان ما اشوفش. عشان الامانة دي يا ماما. لاني مش واخدة حاجة انت فاهمة. ها العب. شغال الفيديو 1 2 3 بتاعي. في الطبق بتاعي. هو الطبق بتاعي فيه فلوس؟ لا لا ورا. خد الورق. ابدأ. بسم
الله الرحمن الرحيم. سيبي لا سيبي، انا كنت عشان انت اعوضك، انا سيبيني بس كده بمجهودي، سيبيني انا بمجهودي بقى عشان اللعبة تبقى حلوة والناس تحبها. حطوا لايك يا حبايبي، حطوا اشتراكات كتير، وعايزة الفيديو ده يطلع ايه؟ ترند. ايوه الفيديو ده يطلع ايه يا توتة؟ هتلمهم. الفيديو ده يطلع ايه؟ هتلمهم. ترند. شوية. كم دقيقة يا ماما؟ ليش؟ كم دقيقة؟ يا رب لا. لا تيجي تعال ابوس ايدك. ابوس ايدك. ابوس رجلك. كلامي. انا معرفش قد ايه. ماما تعال ماما هم اللي قاعدة. كم دقيقة؟ طيب لسه. كم دقيقة طيب؟ كم ثانية بالوقت؟ خلاص. هسه مفترية. خلاص؟ بتجي يا حبيبي. حبيبي. اوعى تكون حطيتي حاجة. لا والله. يعني بمجهودي؟ معايا 1800 جنيه بدول. 2000 جنيه ونص. لا لسه ما كملتش، كملت 2000 بتهيألي. لا 200 400 600 800 1000 1200 1400 1600 1800 1800 جنيه. الدور ده ليكي، هم على 200 جنيه دول. لا يا روحي لازم تلعبوا، ممكن العب دور تاني. يلا لا يلا يلا بس يلا بس. يا نهار اسود. غمي عينيك كويس، خلي عندك ضمير عشان ربنا يوفقك. لا ده كده. يلا حبيبي. شيلي حط عينك كده. يلا عشان ما اشوفش. هي المساكة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثانية توتة ثانية توتة. برافو. لا ما خدتهاش. ها مشيت عليها كده. ايوه برافو. اوعى تكون شايفاها. تعالي هنا. يلا يا بنتي انت نصاب. خليكي العبي عدل. بصي من نيتك مش هتكسبي. لا بجد يا توته. عندك كملت بسرعه، عندك كملت بسرعه، شديها بقى. برافو. بالله عليكم كنت شايفه؟ لا انا فزت حته عربيه دلوقتي. انت كسبت ال 200 يبقى معاكي كام؟ انا معايا 1800 وهي معاها 1000 وكام؟ 200. 1000 وكام؟ 1200. لا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 معاها 1300 جنيه. 1300 جنيه. طبعا انا اللي فايزه. المهم يا رب يكون التحدي عجبكم او اللعبه عجبتكم. ولو عجبتكم بالله عليكم اكتبوا لنا في الكومنتات نعيدها تاني وتالت ورابع. انت حبيبي. توته بتقولي فكره تانية، بتقولي نحط الفلوس ونلعب بالكوتشينه، والكوتشينه لو طلعت فيها مثلا 10 او 8 او 7 او كده
بس هنجيب فلوس فكه والكلام دوت، وهيبقى فيه كتير ودوشه كتير. فنفكر في الموضوع ده، وقولوا لنا لو في ابتكارات في دماغكم قولوا لنا عليها. بس قبل ما نمشي نوحد الله لا اله الا الله ونستغفر الله ونستغفره ونتوب اليه ونصلي على حبيب الله عليه افضل الصلاه والسلام. واستودعكم الله رب العرش العظيم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وما تنسوش اللايك والسبسكرايب، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، فيديوهات توتر تلو لهم. ويا رب يكون التحدي بتاع النهارده عجبكم، وباي.